فريق كبير في المانيا عيطوا ليا نتريني معاهم تدريب les professionnels، والصراحة ما حشمتش بكم. هادشي كامل في المانيا في مدينة وولفسبورغ. جمعت السبر ديالتي والبانطه ديالي ومشيت تلاقيت مع ال groupe اللي معايا باش نمشيو لمركز تدريبات فريق وولفسبورغ. بقينا غاديين مع واحد الطواله حتى وصلنا لعند المعد البدني اللي اول حاجة دخلنا باش نشوفوها هي البلاصة فين كيترينيو اللعابه، ال gym وال matériel الواعر اللي فيه، البلاصة ديال الفحص الطبي، البلاصة ديال ال kiné، الصونا بطبيعة الحال، وحتى الفريكو فين كيحيدوا les courbatures، البلاصة ديال اليوغا حتى هي كاينه. وهنا فين غادي نسخنوا، حيت اول حاجة غادي نبداو بها هي ال warm-up. داكشي علاش كان خاصني نلبس سبرديلتي وندخل ال gazon. وجري ليا دابا مع راسك، ما قدرتش نصور لكم بزاف هنايا حيت كان خاصني نركز مع التدريبات. بغيت نقول التسخينات حيت وراها عاد جاو التدريبات. فين لبست واحد ال GPS اللي كنت كنشوفو غير في التلفازه اللي كيتراكي لك الجرا وداكشي كامل، كيعطيك احصائيات على كاع داكشي اللي درتي في التدريبات ولا في الماتش، بحال الكفرات اللي بقيت كنشد لهم العبار. زيد اخويا شد العبار زيد، ولصق ليا دابا الكره معلم، لاعب كبير. هنا فين كتبان ال data ديالي which one. في هاد الطابليت فين بانوا لي المعلومات على كاع التحركات ديالي، التجربة اللي كانت حلم بالنسبة ليا، وراه باقي ما ساليناش. تابوناو وتسناو الفيديو الجاي فين غتشوفوا حاجات اخرى. تهلاو.